انكسر. هسه تنمه غصبا عليك، فهمت لو لا؟ هاي ليش؟ تنمه غصبا عليك، فهمت؟ يلا روح. اخ تعبت اليوم انا، طققت طقق، متت من الحر، بس هذا غصبا علي اخليه يشتغل وانا اشبع نوم. هالشنو صاير؟ ليش خالة؟ ما انا اعتبرتك مثل امي، وهاي هسه يلي اللي بنستوني كنستي القاع، والله حاسبك مثل امي، مسلمك بيد الله. حسبي الله ونعم الوكيل. غصبا عليك تنام، فهمت لو لا؟ انا اللي اوسخ وانت تنظف. ما طول اهلك ميتين ومخليك كم يمنه العب بيك لعب. يلا من تخلص من القزاز وين تروح؟ سوي لي glass شاي لبوك. يلا. اوف، ياخذني الليل ويجيبني النهار. هاي شنو هاي صاير؟ شنو هاي زهره؟ شنو كاظت خشبه؟ هاي شنو هاي القزاز؟ متعاركين؟ ترى روحي طالعه، مالي خلق. اي ها عمي، شوف مرتك خلتنا اكنس انه وجينا طيحت القزاز ونشقيني. هو هذا اليتيم اللي عندكم ومن هاجر عصيرك بويه. حسبي الله ونعم الوكيل. شلون والله قلانه؟ لا والله، اول شيء قواك الله، ثاني شيء هذا كذاب لا صدق بيه، يعني انا انظف وارتب واعدل واريد اسوي قده واريد اسوي سوالف، يعني ما اشوفه كذاب. انا لك اذا ما اقطع اذانك بسيطه.